الاخوان، السلام عليكم. كيف ما معروف ديما نتوما اللي كتسولوني، اليوم انا اللي غادي نسولكم على هذه اللي كنشوفوها صراحة قليله في المغرب، كتكون في يعني عند ال paramédic، عند المسعفين والمنقذين، يعني في الدول البطلة كيستخدموها بزاف. غادي نفتحوا هاد ال partie بلا ما نقول لكم سميتها ولا شنو الدور ديالها، غادي تكتشفوا نتوما راسكم. هذه déjà اول مرة غادي تفتح، خليكم معايا. كيف ما قلت لكم هذه غادي نفتحوها لاول مره. هذا ciseau اللي هو médical، هذه غادي نجاوبوا علينا في التعاليق، تقول لنا شنو الدور ديالها. هاد ال ciseau الاخوان راه كيجي مع ال garrot ديالو، مع ال garrot. كاين اللي غيقول لي لا حكا ما تقول ما سميتوش garrot، سميتو tourniquet، سميتو garrot. هذا كنقولوا ليه garrot. هذا الاخوان كيف ما شرحنا من قبل راه كتجي بحال هكا، بحال شكل ديال داك ال papier aluminium ولا كيف ما كتقولوا ليه. كيكونوا فيها واحد deux faces، ما بغيناش نفتحوها كاملة حيت لان كتكبر بزاف. كيكون فيها واحد deux faces، هاد ال face اللي من هنا كيكون صفر، وكيكون face اخر اللي كيكون gris، يعني اللون فضي او gris او كل يفهمو كيبغى. كاين اللي عنده شي فهمه في شكل، فهمتي. هذا كيجي فيها جوج ديال الالوان وكل واحد وطريقه الاستخدام ديالو. اللون الذهبي بوحدو واللون الفضي بوحدو. قلنا الناس اللي عارفين يقول لنا علاش كتستخدم وشنو الدور ديالها. ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله غادي نشرح لكم طريقه الاستعمال ديالها ولاش كتستخدم وشنو هما الحالات اللي كنستخدموا بهم. وتحياتي لكم الاخوان، ودائما افتح وكتكون هذه ديما كتكون jetable، يعني كتستخدم استخدام واحد، كيف كتستخدمها كتحيدها. هذه فتحناها حنايا باقا جديدة غير باش نخدموا عليها ان شاء الله ونستافدوا كاملين. تحياتي لكم الاخوان، ودائما افتح خط الوسط.